Les nombreux accidents enregistrés ces dernières années au sein de la Société des chemins de fer ont lancé l'alerte sur les problèmes sécuritaires. Les conducteurs de train sont les premiers mis en cause et se retrouvent sur le banc des accusés. Pourtant, depuis plusieurs années, des conducteurs et formateurs ont alerté la direction de la SNCFT sur le manque de formation et le non-respect des consignes de sécurité. La majorité d'entre eux n'oseront pas témoigner à visage découvert. كثرة الأخطاء بصفة مهولة. تران خرطت على تران ثم حوايج ما نسمعوش بها قبل. شنو تران هارب وحده. حتى العالم الكل سمع به. عمرها ما صارت تران يهرب وحده. عاملين انا والسيد معايا عاملين فورماسيون وعاملين كونيكوزات. تم إهمال كبير وما عادش يقروا السيكوريتي. قبل يقروا في السيكوريتي يبقى عام ونص. هما تو في شهر شهرين يقروه. ما تسمعيش بيه وقتاش قرا وقتاش خرج وقتاش ولا اسيستون. اسيستون يولي ديريكت يطمع يحب يولي ماكينجي على 200,000 زياده. ماهيش هو موش عارف شنو عاقبتها هذيك 200,000 ارواح عباد. Kamel Abdenbi, ancien formateur des conducteurs de train dans la région de Gafsa, dénonce la suppression de certains cours importants dans le programme de formation et alerte sur le trafic des examens. Il a fini par être écarté après ses nombreux signalements à la direction. بحكم ان كونت السواق اللي بجودي ادرك اللي التكوين هذا ناقص. معناها حسب الكونسيني جينيرال ثم مده تعتبر ما يسمى التكوين النظري اللي هي يجب احترامها. ثم كذلك فتره تكنولوجي ماشين اللي هو يخص تقنيه القاطرات. وثم مده لازم احترامها كذلك اللي هي ما يسمى الستاج براتيك ما يسمى التربص التطبيقي. بعد ما مروا الى الامتحان نسموه الكونستا الامتحان النهائي. شنو صاير في الحقيقه؟ اللي صاير في الحقيقه عكس ذلك. معناها يطلع اليوم النجم ابري 2 3 جور يجي شاف كوندكتور يقول له يا اخي انت باهي مستعد نجي نعدي لك. يقول له يجي عدي لي. الو تنجمش تقول لي انت شنو صار معاه في الفورماسيون اللي عملتها الفورماسيون تاع ايد كوندكتور تاع مساعد سائق تاع بالنسبه للفورماسيون تاع الايد كوندكتور قرينا 21 يوم. هذه في التيوريك. بالبراتيك كذلك 21 يوم مش كافيه انه باش تخرج يعني ايد كوندكتور. نقص برشا زاد. انا انت توا قاعد تسوق وتحس روحك ماهوش كافي. برشا الكل اسمع نعطيك اي ماكينجي واي كوندكتور راهم ناقصين الناس كلها ناقصه. علاش لي كوندكتور دو تران سواق القطارات ما يحبوش يجاوبوا ما يحبوش يتصوروا؟ ما ثم نوت عاملها يوسف الشاهد ممنوع التصريح وممنوع التصوير. كان ترخيص يوصل حتى للترك. ديما كشركه نتشكوا من الموارد البشريه والموارد البشريه ولت لنا عائق اللي ان نجروا تكويننا كما يجب ان يكون. فيو باش نهز مساعد سائق ونحطه في التكوين باش ينقص لي من الافكتيف. انا ماذا بيا عوض نخليه شهر نخليه 15 يوم. تسييف تكثر الترينوات وتكثر الواحد هذاك هو هزوه ديريكت يقروه نتاع عام ونص يقروه له في شهر. لاحظت فما اخلالات. شنو هي الاخلالات؟ اللي فما شكون معناها كرئيس سواق بيان سور هذا بايعاز من كاتب عام نقابه انذاك. معناها يطلع معاه 2 3 ممتحنين في قاطره ويمشوا معنا 10 كيلومتر ويرجعوا للقفصه ويصح لهم شهاده الكفاءه المهنيه. في لو وقع هك سينيال تلارم سايق قطار بعمره لا يمشي 10 كيلومتر ويجي ونعطوه شهاده كفاءه مهنيه. انا كي لاحظت الخلات هذه لهنا معناها تساءلت وهذاك علاش عملت اتصالات بالمسؤولين وعلمتهم هاتفيا اول ما علمت سياد الخضراء قلت راهو فما حوايج قاعد تصير انورمال. Nous avons contacté la SNCFT pour obtenir des statistiques sur les effectifs des conducteurs de train. Nous avons aussi tenté de joindre un responsable de la formation. Nos demandes sont restées sans réponse. Pour Taoufir Wesleti, ancien directeur du bureau des incidents, l'administration n'a pas su anticiper le nombre de départs à la retraite,
et a effectué des recrutements sans respecter les procédures. وصار معناتها en 2016 و 2015 معناتها خروج معناتها مغادرة كثير من الأعوان للتقاعد وهما ما عملوش حساباتهم واحد وكل شيء. دونك on a vite recouru aux jeunes. خاطر احنا ما حضرناش ما هيئناش لك البريود ترانزيتوار. Il y a une rupture بين الأجيال. Le manque de formation et d'expérience des conducteurs a provoqué de nombreux accidents qui auraient pu être évités, comme un train transportant du phosphate parti à la dérive à la gare de Metlewi en 2014. فما ايكيب دو تران بعد يظهر لي حكايه 3-4 موا بعد الفورماسيون نتاعهم دخلوا اون ديريف على لا غار دو متلوي. سيدي باش تشوف الفورماسيون لا كاليتي دو فورماسيون هذوما كيزون اكي. اما الديريف شنو هو لي كوز نتاعها؟ اللي هي الروبيني اللي ورا الماكينه مسكره. لو كان جاء الكونديكتور هذو اللي كونسيون اللي عنده فريناج بالهواء ما يخليش روبينيه مسكره، سيتادير ما خذاوش الفورماسيون منطق شيء ومتى ولا يصغر وما خذاوش الفورماسيون اديكوات. On n'a jamais refoulé un agent. أي باختصار اللي يجي من المكتب ريكروتي مو قلنا يقرا كور تاع سيكوريتي ويعدي تيست بعمرها ما واحد طردوه. الكلهم يقبلوه، الكلهم ادمي وراو فاهم اللي معناتها تلقاه اموره تاعبه على الاخر. لي شيف كوندكتور قبل يطلع معنا في الماكينه يتفقدونا ويتفقدوا الماكينجي ويتفقدوا الاسيستون المساعد ويجبدوا له دوكيومون واش بيك ماكش عامل ريكتيفيكاسيون هذه واش بيك ماكش عامل هذه ويثبت في الماكينه ويشوف وكل شيء في اللالي يعمل رابور وفي الروتور زاد يمشي مع بريغات اخرى ويعمل رابور وشادين البيروات تو كلهم شادين البيروات ولا اسيستونس ديبار ما عادش شاف ماكينجي يطلع ويسهل وكل شيء فاقد الشيء لا يعطيه. هما فينالمون هذوما السواق ومساعد السواق ضحيه وعنده شانس سور دو باش معناها القطار هذاك يكملوا بسلامه والا تكون النتيجه كارثيه كما ريناها. Depuis 2011, 5 conducteurs sont décédés à la suite d'un accident de train. Des dizaines d'autres ont été blessés, parfois gravement. Chaque conducteur interrogé, hors caméra, témoigne avoir vu ou vécu un accident grave. أنا نصح إذا سائق القطار الأخير أنه يتصل ما يسمى ببسيكولوج لمعاينة الحالة الصحية اللي هو فيها. على شنو على خاطر حضر في الحادث اللي توفى فيه زميله وكيفاق لقى راسه خاطر راس زميله في بين رجليه. حقيقة هذا. صارت لك أنت ديزاكسيدون قبل؟ عملت برشا ديزاكسيدون. وشنو صار كي تعمل اكسيدون؟ شنو تشوف تشوف طبيب تشوف بسيكولوج؟ لا ما ثماش حكايه بسيكولوج ما ثماش تهز نهار راحه وتمشي تبحث في مركز شرطه ولا منطقه الامن وتروح لروحك تخدم غدوه. Hela Abessi est l'ancienne psychologue de la SNCFT. Son contrat n'a pas été renouvelé suite aux nombreuses plaintes qu'elle a déposées contre le service médical et l'administration des chemins de fer. Elle affirme avoir été empêchée de voir ses patients et dénonce plusieurs comportements graves au service médical. Jusqu'à aujourd'hui, elle n'a jamais été remplacée. Conducteur de train عمل حادث un accident mortel ماتت فيه عائلة كاملة قدامه ومن بعد يرجع لنفس البلاصة ويسوق نفس التران ونفس الليني quand il subit un accident. بعد حادث شغل ما ينجمش يجي طول للبسيكولوج. ما هو هذايا السيركوي فما منظومة احنا في وسطها ونخدموا بها. هو نورمالمون يتعدى للميدسان الميدسان جينيراليست ولا الميدسان دو ترافاي ومن بعد هما الوغ طور باش يبعثوه للبسيكولوج فهمت الاخصائي النفساني. في برشا حالات ما يبعثوهش وما نسمعش بيه. سائق قطار يعيش حادث وحاله مفزعه كيفاش تحبوا بعد يطلع على تران لو لوندوما ويعمل لك قطار وتترجم منه سلام.